سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك من هو كان لي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لفامي نتمنىكم تكونوا بألف صحة وعافية يا رب، نتوما والأهل والأحباب. كيف العادة نبداو لا فيديو ديالنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كما كتشوفوا خوتي انا جيتكم بواحد الوصفة، كما قلت لكم خوتي، وصفة ديال البرد اللي عنده لسه بالكحة ولا عنده البرودة في المفاصل ولا حاجة هكا. هاد الوصفة راها خطيرة، معروفة على مواقع التواصل، يعني كلشي كيشهد بها بانها غزالة. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتابعوا معايا لا فيديو حتى الاخير باش تعرفوا ان شاء الله كيفاش حضرناه. كما شفتوا معايا انا عندي زيت زيتون، وعندي هنا من الاحسن تكون زيت زيتون طبيعي، وعندنا الشريحة البنات، وعندنا يعني راس ديال الثوم كبير كما كتشوفوا معايا. ومن الاحسن تكون الثوم يكون الثوم الاحمر من الاحسن. انا ما متوفراش ما لقيتوش يعني ثومه بيضه. كما شفتوا معايا من بعد ما قشرت هذاك الراس ديال الثوم، وهنا غادي ناخذ الكميه اللي تقدني ديال الشريحه. كما شفتوا نحيدوا ليها داك الرويس نتاعها، ومن بعد نقسموها على زوج ونديروا فصيص ديال الثوم من الداخل ديال الشريحه ديالنا، ونحطوها في الكسكاس باش ان شاء الله نفوروها. وفي هذه المرحله انا ديجا دايره الماء كيغلي باش كي نكمل الوصفه نديرها فوق، نديرها تفور. كما قلت لكم هذه الوصفه لا تتليق الكحه، تتليق اللي ضربوا. كما قلت لكم خوتي سمحوا لي راني مريضه شويه، داكشي كتجيني الكحه كنقطع. كتلق حتى النساء اللي ضربها البرد في يعني. وبالنسبه اللي عنده كيوجعوه المفاصل حتى هي كتلق ليهم هذه الوصفه هذه. كما شفتوا معايا من بعد ما كملت الشريحه ديالي انا درت واحد الكميه اللي تقدني ان شاء الله. بما ان فصل الشتاء هذا انا حضرت واحد القرعه اللي كبيره شويه، احتفظت بها في الدار. اللي حسيت بها هكا شويه يعني شد فيه البرد ولا غادي ياكل منها. هنا خوتي نغطيو الشريحه مليح ونتقلوها هكا بسميتو باش يطلع لنا فيها البخار في الساع، ومن بعد ما طيب ان شاء الله نرجع معاكم. هنا البنات كما كتشوفوا معايا الشريحه طابت مليح هي والثوم. كما شفتوا صحيح هاد القوالب اللي بغينا نحصلوا عليه هو هذا. ودابا ان شاء الله غادي نحيدوها وغادي نطحنوها. المهم اللي بغات تطحنها اول مره تطحنيها بحديتها، وعاد اللي تزيدي ليها الزيت تخلطيه وهي اللي ديريها تحتفظي بها في القرعه نتاعك، او لا تزيدي كيف درت انا ضفت الزيت ديريكت وطحنتها. بصح هاد الطريقه هذه شويه صعيبه، يعني الزيت ما كيولي تطحن ديك الشريحه مع الزيت شويه صعيب. الاحسن طحنوها بوحديتها مليح، عندها طحنه ديال المطيشه ولا، وعاد اللي تزيدي تضيفوا الزيت. كما شفتوا معايا انا القريعه ديالي غسلتها وعقمتها، ودابا غادي ندير فيها الوصفه ديالي. خوتي المهم من بعد ما نكمل ان شاء الله نقول لكم هاد الوصفه كيفاش تستعملوها. اللي فيه الكحه في حالي غادي ياكل معلقه ملي يبغي ينعس يتغطى مليح يداوم عليها هكا تيحس براسو مليح. واللي يعني عنده البروده في المفاصل يحاول ياكلها 15 يوم حتى ل 21 يوم حتى لشهر كاع، يعني ما نتخافوش منها راه مليحه. معلقه صغيره
نتمنى ان شاء الله هاد الفيديو نال الاعجاب ديالكم، ونتمنى ان شاء الله نكون وصلت لكم فكره على هاد الوصفه، ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. كنقول لكم الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت